يبارطاجيها مع غيره. اللي عنده عفسه ماشي مليحة في قلبه حيفيدي la négativité ويروح. انا par exemple هنا في تيك توك وعلى نحب les lives، لانه زعما هنا الناس اللي تلقاهم الكل قاعدين يتفرجوا، تلقاهم حابين يشوفوا الميك اب، حابين يشوفوا sujet تاع نوران وميلي. قالت لك. راهم intéressés بال sujet. لي كون زعما كون يدخل واحد يهضر حاجة مش normal، تلاقيهم هما بعد يشغل ما عجبكش ال sujet. اخرج. واش راك دير في وسط البنات؟ OK، j'ai compris. فهمتي كيفاش؟ كيما دي سقساتني، قالت لي واش رايك في هضره الناس؟ Bon، انا pour moi حسب. de un ماشي de un، ما نحبش نحط روحي في بلاصة وين يعطوني فيها بزاف هضرات. Je suis pas là pour recevoir اراء. انايا ما نحطش روحي في des positions وين يقعدوا يعطوني في ارائهم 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 ارائهم، parce que يتشتتوا افكاري انا. و pour moi ما لازمش نفقد روحي في وسط اراء الناس. تما genre même اذا si نسمع، راح ندي غير العفسة المليحه، ولا زعما نقولوا حنا زعما النقد البناء. صح، النقد الهدام راح نخليه ليهم. و by the way ما يحبش كاع نسمع بزاف، تما vraiment قليل نسمع لهم. انا pour moi اذا زعما je sais pas. كاين يجي يعطيك زعما في وجه النصيحه، زعما دوك نجي انا ننصحك نوغال، هيا انا ننصحك في وجه بريء، و en même temps انا مانيش حابة ننصحك، انا حابة نحطمك. كاين يجيك في وجه هكا شكل النصيحه، هو ماشي كاع قصدو النصيحه. Non، انا par exemple انا نعطيكم exemple، نعطيكم les exemples. تعرفوني انا خاطرني الشرح باش تفهموني اكثر. انا حلت زعما business، انا حليت business، زعما ال produit تاعي تجيني ملي تقولي مليح، الناس بزاف شغل ال produit تاعك مليح نوران، الحاجة ديك تاعك مليح. بعد تلقاي واحد يجيك يقول لك نوران اللي دارته ال produit، produit مش مليح، عيان، ما فيه والو، يخرج الحب. انا ما نسمعكش. وعلاش؟ لانه انت ما جربتيش ال produit تاعي، جيتي لي ال produit تاعي. اذا قلتي لي انا ران او خرج لي حبه، automatiquement انا جربتيه، نروح نشوف واش كاين، هكا نفكر لها حل. Mais انت كي جاي تجوجي نوران Parce que دارت مشروع. لانه دارت مشروع، هنا مش حنسمعك، لانه هذا عبارة عن نقد ومش نقد بناء. انا شوي انا كنت تنتقدني ولا عم باش كيف يقولوها، تقول لي حاجة هكا نوران هكا. سقميها زعما. نسقمها. راني معاك. راني معاك، نسمع لك، mais هذاك شغل juste تحكي باش تحكي وتحطمني، non. هذيك مش حنسمعك، هذيك c'est logique هذيك. انا t'imagines لحقت لواحد ال point زعما même صحاباتي وفاميلتي، les gens proches ليا، les cousines et tout، زعما كي ندير كاش عفسه ولا ما نحبش يجوا يقولوا لي بلاكي، انا خايفين عليك، انا خايفين تخسري، لا لا بلاكي دخلتي في domaine كبير عليك، دخلتي في عفسه. ما نحبش ال negative vibes. Genre علاش ما تجيش تونكوراجيني وتعطيني نصائح كيفاش نتخطى ونتفادى هكا؟ ما تجيش تعطيني بلاكي. زعما دوك انت تقولي لي ميلي اني دخلت par exemple، زعما exemple دخلت في je sais pas انايا في les shampoings، je sais pas انايا، نقول لك لا لا دخان، بصح هذا domaine صعيب، بصح بالك ديريه، بصح هكا حبستك. بصح هذا domaine صعيب، بالك ديريه، انت ماشي مولفه هكا، انت شغل نكوبيهولك، نقطع لك رحمه ربي. الحاجة اللي ننصحكم عليها في ال business يا جماعة الخير، اذا ما تطيحش وتعاود توقف ماشي حتنجح، لانه مش حتنجح. اول حاجة من عامك الاول راح تطيح، راح تخسر. عام الثاني شوي شوي تبدا تتعلم. ماهيش دايرة projet، بصح واش تهضر لكم c'est la vraie vraie vérité، ونتحي لك على التخمام. Thank you. العام الثاني نصي نصي، بدا شوي ربح شوي خسارة. العام الثالث تبدا تعرف واش كاين. تدي خبره.